فقط نعمل تحيه، يعني تفضل. ولاد حومتي. تفضل. كاين خيرو ايت سعيد، هذا supporter la Juve، عيسى coiffeur، وكاين كوسيلة كتو لو في العسكر، وكاين واحد الاستاذة كانت تقراني في الابتدائي، c'est madame بوشفا، تلاقيت بها، نسلم عليها و je lui dois beaucoup parce que كانت vraiment بالك meilleure prof قريت عندها. لا لا، كنت نقرا عندها primaire. لا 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 لا. علماتك تهضر اسبانيوليه؟ لا لا، primaire عربية برك. ما بديت انت. كاين بزاف اللي كانوا يديو les notes لي. non، هادي prof ديالي primaire وجارتنا، كان يقرا معايا وليدها اللي هو on est des amis depuis 24. طارق بوشفا، نحيا بالمناسبه، elle était vraiment sévère même مع وليدها alors لا. يعطيها الصحه. نعم، كيف نقولوا لمصطفى صحة نومك بالاسبانيه؟ Buenos لانه لا يعلم بعض. Buenas noches señor مصطفى، hasta luego.